السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الأعزاء بجروبنا الغالي أساتذة الأعزاء. اليوم راح أقدم لكم شلون تعزف أغنية إليسا أجمل إحساس. أغنية جميلة أستخدم بها إيقاع روك، سرعة 64 إذا كنت مبتدئ، على مود بطيئة شوية، لكن هي سرعة الحقيقية 68. okay، نبلش. أنا راح أعزفها بيد وحدة، فإذا صارت عندي أخطاء أرجو أن تسامحوني، بس المهم تركز وين أخلي أصابعي. okay، إحنا راح نستخدم هذا ال octave، octave 1، حتى تقدر تعزفها على الموبايل إذا واحد عنده موبايل يعزف به هذا ال octave. okay، هاي هي الأغنية، أعزفها على كيف، وإن شاء الله راح تجيبها بالضبط وأنت تعلمها، بس شوي يكون حركاتك يعني الحركة تكون أسرع عندك. شكرا جزيلا لاستماعكم اليوم ومشاهدتكم، أخوكم زيد.